لماذا لا تصلي يا ناسي الصلاة قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات قل لي إن الحياة بلا صلاة موت فيا مسكين صلي قل لي لماذا قل لي لماذا لا تصلي لله ما ألهاك عنها وشغلت بالفاني الأقامل ما في انشغالك أي عذر من لا يعيش بغير شغل لو أنت لبيت المنادى هل كانت الدنيا ترمي قل لي لماذا قل لي لماذا قل لي لماذا لا تصلي إن الحياة بلا صلاة موت فيا مسكين صلي قل لي لماذا قل لي لماذا لا تصلي تشتاق أن تلقى وجوها للناس من جار وخير وتغيب عن لقيا مليك هو صائب الوجه الأجل فتعيش في وهم وظن